في عام 2445 داروا في المغرب أول طاكسي بالذكاء الاصطناعي كيحسب على حساب النية، يعني ماشي غير فين غادي ولكن علاش غادي. ركب عنده سي العربي لابس جلابة ومشدود شوية. قال الطاكسي: ديني لوسط المدينة. الطاكسي سكت شوية وقال: وسط المدينة باش تقضي الغرض ولا باش تهرب من الدين ديال مول الحانوت؟ سي العربي تقلق وقال: شكون قال لك؟ الطاكسي جاوب: عندي نظام قراءة التفكير الخفيف، غير النسخة الاقتصادية. في الطريق الطاكسي حبس فجأة، قال: كنحس في النية ديالك تبدلات، دابا باغي غير تدور وتبان للناس. زاد مشى شوية ومن بعد عطاه الفاتورة. سي العربي قال: واش هاد الثمن صحيح؟ راه قريب. الطاكسي جاوب: الثمن على حساب المسافة وزيد عليها حق النوايا المخبية. سي العربي هبط وقال: حتى في الخيال العلمي الطاكسي باقي كيدير علينا. ومن ذاك النهار الناس رجعت تمشي على رجليها، حيت الرجلين ما كيقريوش الافكار.